Bonjour mes chéris, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui je vais vous montrer comment je fais mes remboursements sur le site de Danone. Salam alaikum habibati. اليوم غادي نوريكم طريقه اخرى باش تقدروا بها الفلوس اللي هي كي ديروا انكم تسترجعوا الفلوس من موقع من المواقع ديال استرداد الفلوس وهو موقع ديال دانون. Là j'ai acheté deux danettes. Il y avait une promotion sur les produits Danone, surtout sur les danettes. Un acheté, le deuxième à moins 50%. Alors j'ai acheté un à 1,47 centimes. Ils m'ont remboursé 0. Alors, combien? C'est 79 centimes. C'est-à-dire les deux, تاحو ب 2 euros. Alors انا هادو شريتهم بروموسيون كانت في واحد كتشري لو دوزيام موان 50%. يعني طاحوا ليا بجوج ب 2 اورو عوض 3 اورو يكالك شي حاجه 3 اورو حيدوا ليا 1 اورو عليهم بجوج. وانا دابا غادي نترومبورسا في لو سيت ديال دانون. غنوريكم كومون فير. الوغ فوالا ها هو لو سيت ديال دانون. كتدخلوا غنوريكم كيديروا باش تدخلوا لو سيت ديال دانون. باش تدخلوا directement المي ريدكسيون vous allez taper انا جي مال écrit ici غادي تكتبوا bon de réduction دانون. alors يعطيوكم مي ريدكسيون دانون هي هادي. تدخلوا لو سيت ديال دانون تدخلوا المي ريدكسيون كيعطوكم لي برودوي اللي عندهم لي رامبورسمون في لو سيت ديالهم. Là, ici je parle que le site Danone et les produits Danone. D'accord? Alors, غادي نطلعوا بحال هكا ها هما. et voilà ها هو عندنا دانيت ديالنا اللي خديت انايا. غادي ندخلوا ليه. vous allez vous connecter. انايا par exemple انا ديجا عندهم ديجا انايا عندي الكونت عندهم. نتوما غادي تمشوا جو مانسكري. سي فاسيل. كتدخلوا لادريس ديالكم ايميل ان مود باس avec des chiffres et des symboles majuscules. كتدخلوا لادريس ديال الدار ديالكم لادريس à domicile, le code postal, la ville. Ça y est, où vous êtes inscrit qui صيفط لكم un email de confirmation sur la boîte email ديالكم. vous confirmez le compte ديالكم دانون et ça y est vous êtes inscrit. انايا غادي ندخل هنايا me connecter. غندخل l'adresse email تاعي المود باس وغادي نوريكم ابري كومون. je suis connecté عندهم بلو كونت ديالي. داكوغ غادي نمشيو عاوتاني لو برودوي اللي وريتكم اللي هو انا خديت هادو. خديت هاد الدانيت. الوغ غادي ندخلو ليه. الوغ ها هما هنايا كيعطيوكم moins 20% الا خديتو un seul pack, moins 30% الا خديتو 2 packs et moins 40% الا خديتو 4 packs. انا c'était plus intéressant pour moi d'acheter 2 packs puisque le deuxième à moins 50 بحال قلتو تيطيح ب 30%. يعني كل واحد نقصو ليا فيه 30%. يعني غادي نزيد ليه انا هاد moins 40%. يعني اون توتال بنقص في دانون ديالي moins 70. لا يا ربي ما غاديش نقص فيه moins 40 بويسك خديت غير 2 باكي. غادي نقص فيه 30%. يلا ركزوا معايا شويه. عندي جوج نقصوا ليا فيهم 30% في كارفور. سيتي واحد اون بروموسيون في كارفور هاد السيمانه ديال الباك. من بعد غادي نجي نترومبورسا sur 30%. 30% sur 2 packs ديال دانيت. وهنايا لتحت كيعطيوكم حتى اشمتي باغوا ديسير شوكولا كوكو. كل واحد كيعطيك زعما اكزاكتومون لا ديسكريبسيون اي كومبيان. واش par 4 ولا par 6 ولا par 8 ولا par 16. d'accord. ندخلو demander mon remboursement. فوالا دابا هذه هي لا فاكتور ديالي. هادو ما تردوش لهم البال. هادو سي اون كيسير دزت عندها اون نوفيل يلا ديبيتونت وما عرفتش كومون فير
حيت هنايا خديت ان برودوي في ما في اون كولور نورمالمون خاص يدوز ليا غراتويتمون ما دازش غراتويتمون ما عرفتش طابي لو كود ابري غادي ان شاء الله نوريكم الفيديو ديال كيفاش ليها هنا ايسي واحد لو بول خديتو نورمالمون سي 1 اورو اللي شفتو مره ديجا انايا كلشي دازو ليا ب 1 اورو هنايا دوزاتو ليا ب 9 ما رداتش البال لي في فو توجور فيريفي لي تيكي ديالكم انا شاك باساج كنفيريفيهم دونك كون انا ما فيريفيتش كون مشات ليا 11 اورو 11 اورو كانت تمشي ليا انا كي كندوز في لاكيس جو كنفيريفي لو تيكي ديالي الوغ لا اش نقول لكم خاصكم باش ترومبورساو vous allez prendre une photo ديال لو تيكي ديالكم من الفوق حتى لتحت داكوغ خاص تكون باينه فيه لادريس et la date et l'heure. D'accord? Alors ici, il me demande de télécharger une photo. Je vais confier le nom de l'enseigne, un Carrefour, le produit acheté, le montant total et la date d'achat. D'accord? Je vais télécharger. Je vais déjà télécharger. Comme je vous ai dit, la photo de le ticket ديالي. تشارجات قالك ajouter une autre photo non غادي نديرو continuer فوالا هنايا كيقولوا لي شنو هما لي برودوي اللي خديتي الوغ خديت انا هنا كريم ديسير شوكولا وخديت كريم ديسير كراميل هذا غادي ندير واحد في هذا وغادي ندير واحد في الشوكولا انا سيليكسيونيتهم هذوك لي دو لي ها هما واحد جوج دابا غادي ندير كونتينيي هنا كيقول لك سوا واش بغيتو فيرمون كونت ديال الباي بال ولا فيرمون بونكير انا غادي ندير فيرمون بونكير جو كونتينيي نتوما ديروا ها هما كيطلبوا لك ايبان ديالكم اللي كيكون في لو ريب غادي نعمرو وصافي و جو في كونتينيي ها هو صافي ها هو votre demande a bien été prise en compte elle sera traitée par nos équipes dans les plus brefs délais يعني دابا انا صافي درت الفاكتوره كما قلت لكم صورتها فيها درت لو كونط ديالي وصافي هما غادي رومبورسيوني لو بلوتو بوسيبل كنتمنى نكون شرحت لكم راه بحال هكاك بحال سي كوم سا بحال لو سيت ديال كاع لي سيت ديال لي رومبورسمون سي لا ميم ميثود الا بغيتو نحط لكم سيت بار سيت كي كندير ايوا تهلاو في راسكم وان شاء الله حتى الفيديو المقبل